ولك حسون، ولك الله لا يوفقك، الهي الله لا يوفقك. لك شلون بتكسر لي النظارات؟ بتقعد عليهم بتكسرهم. والله ما انا، لك والله ما انا، والله ما انا، دائما دائما حطني انا السبب. لك شلون ما انت، شلون ما انت؟ لك يخرب بيتك، لك كنت حيطن على حرف التخت بتقعد عليهم بتكسرهم. لعمى ايش دل؟ جارنا حارس اجى برك على التخت او كسرها، ايش لي على انا؟ مين ابوي؟ حارس؟ إيه انا ايش لي على؟ لك مو انت دخلته على الغرفة وبركته على التخت؟ اخي انا ما بعرف، انت بدك تدفع حقهم. خلص امري لله، امري لله. هذيك المرة انت رحت انا وياك واشتريناها ب 4000، خلص الك عندي 4000، خيو 5000، بس اسكت. شو؟ 4000؟ يخرب بيتك، ايش 4000؟ ولك هدول انا حيطت عليهم 20000، ولا يمكن غلو صاروا 25. ايه طبشني 25. ما معي غيرك. خرب بيتك من حالك. لك دب، بتضل طول عمرك دب.